حبيبتي. لا ما اجيبه اعطيني تليفون. لا فيها حبيبتي، موتي موتي. عمي والله ماكو هيك. موتي. اعطيني التليفون. عيني التليفون ممنوع، جيبي لي التليفون. اعطيني التليفون، عندي راسك لا اطيح عليك، شو تعطيني التليفون؟ بس اريد اسال سؤال، امها وين؟ من راحت للمدرسة امها ما شافتها شالة موبايل او لا؟ او هي والموبايل شنو اصلا؟ زين امها من ما فتشت جنطتها من تروح من تجي؟ واجب الام تفتش الجنطة من تروح لبنية وتجي، واجب. بس اريد اقولها والله عمي، المو مؤدب يم اهله من ابوه من امه مو مؤدب، لا بالمدرسة ولا بالشارع ولا باي مكان. والام الاصيلة، الام التفتهم وعقلها براسها، والله ما تفلت الحبل. الام اللي تفكر صح، الام اللي تريد مصلحة بنتها وابنها، تكون شديدة، تراقب، خصوصا بوقت المدرسة، خصوصا بوقت المدرسة، وتعلمها يابا معلمتك والاحترام واجب. والله قسما بالله اني اخاف من المعلم والمعلمه اكثر من امي وابوي. ايش قد اخاف من امي وابويا؟ والله العظيم اخاف منهم ايش ارجف. ماكو هيك عمي، ماكو هيك فدنوب. وين الموبايل؟ هي والموبايل شنو بالله يا اساتذة، يا ابهات، يا امهات. والله دلال عبارة عن استهتار، قلة احترام، لا يحترم عم، لا يحترمون خال، لا يحترمون غيره، لا يحترمون اخ كبير، ولا يحترمون. صارت لك فرد نوب على ابو مدلله، خطيه مدلل مدلل عيني الغالي، مو هيك. والرسالة الاخيرة من هذا المقطع الى الاباء، ربوا، مو بالقساوه والكتل، ربوا. الكلام له تاثير، كلامك له تاثير، فن التاثير يا اخي، اثر وانت تاثر. لا فرد نوب، لا طخ، لا اشلع مخها، لا تزيد فرد نوب، لا تفلت الحبل. مو هيك، مو هيك. زائد الامهات ما يقعدون ويا الاكل ويا الفطور ويا الغداء ويا العشاء، ماكو اب ام يقعدون ياثرون او يسولفون، لو ملتهين، لو بعض ملتهين. مو هيك، مو هيك، مو هيك يا بشر، مو هيك. مع احترامنا للعوائل المحترمة المحافظة اللي لحد هذه اللحظة هم محافظين وما زالوا محافظين، تحياتنا لهم.